بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الدولة العبيدية اللي كتير من الناس بيسميها الدولة الفاطمية، هذه الدولة كانت دولة خبيثة ونبتة خبيثة. دول جماعة من الشيعة الإسماعيلية الباطنية، ودول من أخطر فرق الشيعة على الإطلاق، وفيهم خبث وفيهم كره وحقد على الإسلام دفين وحقد كبير جدا. وهذا الحقد كان يتجلى فيما يفعله هؤلاء في علماء أهل السنة والجماعة. مش عايز أطول، لكن هقول لك إن أحسن أحوال هؤلاء إن يكون الواحد فيهم شيعي باطني. فتخيل مثلا إن بعضهم يهود، وإن مؤسس الدولة عبيد الله بن ميمون القداح كان يهوديا، وقيل أنه كان مجوسيا. اللي يهمني النهاردة شخصية من الشخصيات اللي كتير من المصريين بيفكرهم إنه شخصية محترمة وإنه شخصية عندها مبادئ، لكنها كانت شخصية من الشخصيات الخبيثة للغاية. جوهر الصقلي ولد سنة 928 ميلادية، كان أصلا مملوك من أصل كرواتي من إقليم اسمه إقليم باجانيا. الراجل ده بعد كده بيع العبيد، ثم بعد ذلك كان البيع إلى الأخير اللي هو المنصور بالله الفاطمي كما كان يلقب نفسه، وهو عبيدي. وده كان عنده مدينة اسمها مدينة المهدية في تونس. وجوهر الصقلي قضى معظم سنوات حياته هناك. بعد كده أصبح قائد القوات العبيدية في عهد المعز لدين الله، اللي هو أعتقه وجعله من أكثر الناس المقربين للبلاط الفاطمي. جوهر هذا قام بإثبات كفاءته، استولى على مصر سنة 358 هجرية، اللي هو تقريبا 969 ميلادية، بعد حكم الإرشيديين اللي هم كانوا أهل السنة وكانوا تابعين للخلافة العباسية وبحكم شبه مستقل. حدثت الحرب وانتصر هذا الضال جوهر الصقلي، ودخلت مصر في عصر مظلم حوالي 200 سنة كاملة. جوهر الصقلي ده اللي بنى القاهرة علشان تكون عاصمة للدولة العبيدية الخبيثة، وقام أيضا ببناء الأزهر ليكون مركزا لنشر المذهب الإسماعيلي الضال في العالم الإسلامي. 4 سنوات قضاها جوهر الصقلي في مصر وهو يمهد لخلافة العبيديين، حتى جاء من يسمي نفسه أو يلقب نفسه بالمعز لدين الله، ثم استولى بعد ذلك على الشام من العباسيين. تعال نشوف جوهر الصقلي خبث وصل بيه لحد إيه. أول حاجة إن هو قضى على السنة في مصر، وده حصل بعد موت كفور الإخشيدي سنة 355 هجرية. اضطربت الديار المصرية، وحشد هو الجيوش العظيمة وجمع الأموال العظيمة، ثم دخل مصر في جيش يمكن تخطى 100,000، وبكده بدأ في نشر المذهب الشيعي الإسماعيلي الخبيث. هذا الرجل كان سببا أساسيا أيضا في احتلال القدس، لأنه سنة 969 استطاع أنه ينتزع فلسطين، وطبعا كان حكمهم لبلاد المسلمين اللي هم العبيديين سببا أساسا ورئيسا في أن هم يجيبوا مين؟ يجيبوا الجماعة الصليبيين على أساس أن هم يساعدوهم ضد الأتراك السلاجقة السنيين. طبعا سقطت البلاد الإسلامية والثغور والموانئ هناك. الجوهر الصقلي لما جه ودخل مصر، قبل ما يدخل ويحتل مصر كان في محاولات عديدة، لأن كان في أكتر من حملة عبيدية بتحاول إنها تدخل مصر. والكلام ده بدأ من سنة 301 لسنة 350 لحد ما جت سنة 358. جه جوهر الصقلي ومعاه كتاب بالأمان لأهل مصر أن يظل المصريون على مذهبهم، لا يلزمهم بالتحول إلى المذهب الشيعي، وأن يجري الأذان والصلاة وصيام شهر رمضان وفطره والزكاة والحج والجهاد على ما ورد في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ده كان مهادنة، لأن شعار الشيعة دائما التقية ثم البندقية. لأنه لما وصل بعد كده المعز سنة 362 هجرية إلى مصر، جعل مصر هي مركز الحكم بتاعه، بدأ يتخذ المساجد الكبيرة مراكز للدعاية الفاطمية. برضو نفس القصة، بدأ يغير الأذان لحي على خير العمل، وبدأ يحتفل بيوم عاشوراء اللي هو قتل فيه الحسين، اللي هو بيعملوا فيه الأعمال بتاعتهم. وبرضو ما كانوش بيقتصروا على تهيج أهل السنة على إقامة الشعائر الشيعية، بل إنهم كانوا يرغمونهم على هذا، وكانوا أيضا يعتدون على كل من لا يشاركهم، زي المقريزي ما كان بيقولوا المقريزي ده في الأصل الشيعي. جوهر الصقلي أيضا كان يعمد إلى تعذيب وقتل علماء أهل السنة والجماعة. أنتم تعرفون طبعا القصة الشهيرة، قصة أبو بكر النابلسي، اللي هو أبو بكر محمد بن أحمد بن سهل رملي. هذا الرجل اللي هو كان يسمى شهيدا، سجنوه وصلبوه، ثم كان إذا سلخ، وكانوا قد عهدوا إلى يهودي حتى يسلخه وهو حي، فكان يتلو قول الله تبارك وتعالى، كان ذلك في الكتاب مسطورا. جوهر هو اللي راح وجابه،
فجه للمعز وقال له: بلغنا أنه يعني هذا الرجل يقول كذا وكذا فيكم. وبالفعل جوهر جاء بالنابلسي إلى مصر، فقال له: ما بلغنا عنك؟ قال: وما بلغك؟ قال: قلت إذا كان مع الرجل 10 أسهم وجب أن يرمي الروم سهما وفينا 9. فقال النابلسي: ما قلت هذا، بل قلت إذا كان معه 10 أسهم وجب أن يرميكم ب9 وأن يرمي العاشر فيكم أيضا، فإنكم غيرتم الملة وقتلتم الصالحين وادعيتم نور الإلهية. فحصل إن هو شهره، يعني ركبه على حمار ثم ضربه، ثم أمر يهوديا بسلخه وهو حي، لحد ما جه الراجل اليهودي فشق عليه ما يحدث، فلما وصل لقلبه طعنه طعنة كبرى، ثم قتل رضي الله عنه وأرضاه، ثم حشي تبنا وصلب. أيضا كان هذا رجل يعمد إلى رشوة العلماء الضالين الذين باعوا الدنيا بالآخرة. يعني في واحد اللي كانوا بيسموه أبو حنيفة المغربي، اللي هو النعمان بن محمد بن منصور المغربي، اللي كان مالكيا فارتد إلى مذهب الباطنية، وهذا الرجل راح يؤلف لهم كتبا في نصرة مذهبهم. للأسف أن الراجل ده اعترف بأنه هو كان يعني كلب أموال وكلب أماني، واحد من عباد الدرهم والدينار. لما حصل الآتي: لما جاءه رجل فقال له: أنا أريد أن أكون على مذهب العبيديين. قال له: وما حملك على ذلك؟ قال: أنت يا سيدي فقد اتبعت مذهبهم وأنا أريد أن أتبعك. فقال: إنما أدخلنا في هواهم حلواهم، يعني الفلوس، ولولا الشعير ما نهقت الحمير. دي أفعال جوهر الصقلي اللي ربنا سبحانه وتعالى بعد كده عجله بالعقوبة، أنه عزل من كل مناصبه وصار حقيرا. ما تنخدعوش بالناس إلا لما تعرفوا تاريخهم كويس وتقرأوا عن تاريخهم كويس. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يذل الشيعة وأن يهزمهم وأن يهدي الضال فيهم إذا كان يريد الهداية، لأن الهداية بيد الله سبحانه وتعالى وليست بأيدينا نحن. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يهيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعته ويذل فيه أهل معصيته. اللهم آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.